السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصدقائي. فيديو جديد نقدم فيه واحد الإفادة إن شاء الله. هذه كارت خاصة بالحافلة. هذه هي اللي كتفتح الباب وكتسدو. تأثرات بفعل الماء ديال لافاج فاش كيغسلوهم. تأكلت هذه المنطقة هذه وتضروا هاد جوج ديال المكتفات. هذه القيمة ديالها 35 فولت، 100 ميكروفاراد، والأخرى 63 فولت، 47 ميكروفاراد. وهذا المكون كذلك أصبح بدون رجل ثالثة. سوف أضعه هنا، هو هذا. عندما بحثت على داتا شيت لهذا المكون وجدته على أنه محول ريجيلاتور. تدخل له من هنا أصدقائي فولتية معينة، ويخرج من هنا فولتية معينة، وهي التي بدورها تقوم بتغذية هذا الاي سي هذا المتحكم. هذا الرجل الوسطى عبارة عن جي ان دي، وهذا منفذ وهذا مخرج. هذه هي الخطاطة لهذا المكون. هو عبارة عن ريجيلاتور، ترانزستور ريجيلاتور 78 ال 05. تلك 05 أصدقائي دليل على أنه يخرج 5 فولت فقط. سوف أقوم أصدقائي بتعويضه بهذه القطعة التي نبيع في القناة على المتجر. سوف أقوم بإمدادها ب 12 فولت من هنا، وأقوم بضبطها على 5 فولت، وأقوم بتلحيم أسلاك مدخل التيار من هنا ومخرج التيار من هنا بكل سهولة، وأقوم إن شاء الله بتعويض هذه المكثفين. قمت مسبقا بتفقد هذه المكونات هل بها تماس أو لا. الحمد لله وجدتها كلها سليمة، وفي النهاية إن شاء الله سوف أقوم بتنظيف هذه المكونات لأنها متأثرة بفعل الماء. سوف أقوم بتنظيفها بمادة جوبيتر والفرشاة. المهم فقط أصدقائي هذا المقطع وضعته لكم حتى تستفيدوا وتعرفوا مدى أهمية هذا القطع وتواجدها في المحل. لحقاش راه كاينين جوج ديال الفئات في هاد المعلمين هادو، يعني جوج ديال الفئات في المعلمين. ماشي مشكل، حنا غادي نحاولوا ناخذوا واحد دقيقه ولا جوج ونوضحوا هاد المساله هذه. كاينه واحد الفئه اللي كتكون هي ناجحه، اللي كيحاول يغني الورشه ديالو تكون غنيه بهاد القطاع او البدائل. يعني ما امكن كتجعل واحد الرصيد عندك في المحل ديال هاد البدائل هادو. وبطبيعه الحال سوف تغنيك عن الذهاب الى من يبيع هذا القطاع، وقد تربح منها بعض الربح، يعني تغنيك عن انا غادي نحاول نشرحها بالدارجه الله يجازيكم بخير. راه ما عنديش مع اللغه العربيه الفصحى. فاش كيكونوا كيتواجدوا عندك القطع ديال الغيار في المحل ديالك، داك الوقت اللي غادي تسد باش تمشي تقلب عليهم، ها انت ربحتي. ربما يجيك شي كليان، شي جهاز. تاني حاجه كتحاول تكون واحد الرصيد عندك في المحل ديال راس المال، غادي يشجعك، غادي تبقى تحاول تدير بحال هكا البياس يكون عندك موجود في المحل. هذه تاني حاجه. ثالث حاجه راك غادي تبدا تربح حتى انت من داك البياس. فاش غادي تشجع وتولي تشري بواحد الكميه، عول على انك غادي تولي تشريها بواحد الثمن اللي هو منخفض على ثمن التقسيط. وانت بالدور ديالك، يعني فاش غادي يجي كليان يبغيك تركب ليه شي بياسه، عوض ما تمشي تشريها بداك الثمن باش غادي تشريها بالتقسيط، انت شاريها بثمن الجمله غادي تركبها له بثمن التقسيط. يعني ها الربح تزاد لك انت دابا في الثمن ديال هذيك القطعه، وزيد عليه الربح ديال الاصلاح، كيولي عندك واحد الدخل اللي هو محترم. والفئه الثانيه اصدقائي اللي ما كتكونش ناجحه في العمل ديالها، هي هذيك الفئه انا غادي نقولها بالدارجه ديريكت،
اللي كيبغي هو يجي للمحل كيحاول هو في داك النهار غير ما يدخل لجيبو فقط. هي راه حتى المحل راه الا جيتي تشوف راه جيبك، يعني الا غنيتيه بالقطع او البدائل الالكترونيه حتى هذاك راه كيبقى رصيد، يعني راه ماشي غادي تضيعهم ولا شي حاجه، ولا راه كتحط في شي حاجه اخرى. يعني راه حتى انت حتى هذاك المحل ديالك راه منو كترزق الله، راه الا عمرتيه حتى هو راه غادي يساعدك في المدخول. كنتمنى تكون هذه الفكره ديالي هذه وصلات. هادشي باش نتناصحوا بيناتنا المعلمين، الواحد يحاول يبقى يخص واحد القدر ديال داكشي اللي كيربح، يحاول يجيب به بياس للمحل ديالو. وراه عيب وعار دابا انت كتوقف على بياسه، خصك تمشي تجيبها عند مول البياس، وتقدر تلقاها وتقدر ما تلقاهاش. شحال كتضيع عليك غير في هذيك اللحظه فاش كتسد المحل ديالك، ولا كتخلي فيه شي واحد راه كتفلت عليك بزاف ديال الحوايج ما كتجعلهمش في الرزق ديالك، يعني بسبب ديالك انت. انا هذه فقط نصيحة، يعني من الاسرار ومن الاسباب ديال النجاح هو انك تحاول توفر واحد القسط نتاع الربح ديالك، تجعله كانه راس مال، تجعله كانه راس مال. راه مشكله بحال هكا كتلقى المحل يلا انت عندك فيه غير داك الدوزه اللي كتكسب، هما هذوك الاجهزه كاملين ديالهم اليوم، وحتى انت راه خصك تحاول تكون واحد الرصيد ديال هاد البياس. ربما غدا من غدا ان شاء الله تحاول تولي حتى نتايا كتبيع هاد القطع الالكترونيه، راه ما فيها حتى شي باس. يعني راه وانت غادي تقدر تعطي حسن من هذاك اللي كيجي لهاد التجاره هذه وما عندوش درايه بالميدان. ايوا المهم هذا ما كان اصدقائي، حتى القاكم في فيديو اخر. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.